الضحية. السلام عليكم خويا، معليش تعمل s'il vous plaît؟ كان رجلا طيبا قبل أن تناديه ياسمين. خير خويا، ما حبيتش تشعل لي. ها؟ ما حبيتش تشعل لي. شنو سيجارة؟ سيجارة؟ Non، دخلت. مرحبا. مرحبا. Ça va؟ Ça va خويا، لاباس ليك؟ ما حبيتش تنوض، même دير contact ما حبيتش تنوض. صح. اركب normal، اركب. ها؟ اركب، ما كاين حتى واحد. اسمح لي، وقيلا شقيتك ها. قولبت. من تعبة لتعبة. ركب. اه اسمح لي، علاش منينك انت؟ منين جيت؟ ماشي من الجزائر؟ لا لا، شوف هادي تمشي بهادي. اها. كي نبلاصي لها، شوف دير contact تحت، هذا سها stop stopper، هذا démarrer به كما نقولوا في عوض المفتاح هذا. على انت ماكش منا؟ ماشي منا، منينك؟ انا وليد الجزائر. وقيلا ماشي منا. دخلت له في المفيد. انت ها ماشي من انا من المغرب. اه مروكي. آه. الله يبارك. الله يحفظك. دابا واسمك؟ ربي يخليك. واسمك؟ كريم. كريم، ما تهضرش كلمة الاركا. خربشت له عقله. دابا Justement ما قلتي ما جاش باش تقول لك دابا. اه يعيشك. الله يخليك. اها، وناك رايح؟ راني رايح للخدمة. صاب راحته، وقيل عجبو الحال. رايح لفرنسا ان شاء الله. اه الله يبارك. الله يبارك. انا متخفي، انا راني وحدي. اه tu vas aller en France؟ يظن أنه وجد نصفه الثاني، مسكين. انا قالت لي ما حبش تنوض الطوموبيل. كمبربيه الطوموبيل ديالي، جيت الطوموبيل شكون هدايا؟ اصبر، شكون جيت باك تهرب؟ شكون هدايا؟ شكون انت؟ شكون انت؟ شكون هدايا؟ روح برا، روح برا، روح جيب انا، روح هنا، روح. شكون هدايا؟ انا نهضر معاك، شكون انا؟ الطوموبيل ديالي شكون قلت لك؟ La deuxième fois. راك حاب ندبحك. La deuxième fois. دراهم دراهم اللي تسرقوا من الدار وراهم. قلت ما حبش تنوض الطوموبيل، بغيت تساعد. الطوموبيل ديالي هربت لي بها من الدار، troisième. ما عارفش أخويا، والله ما عارف. دراهم دراهم اللي c'est تسرقوا من الدار. mécanicien انت؟ انا مغربي. مغربي. نخدم على راسي والله خويا غادي نخدم ربي على راسي. يسهل عليك، واش دير مع اختنا؟ والله ما عاد نعرفها، الله يعطيني مصيبه. كاين قاعد معها في الطوموبيل خو. كنت رايح، شكون هاد البنات واش دير لها؟ واش دير لها؟ شنو هذا؟ شكون تاكلوا؟ خليه يهضر. اهدر. اصبر نفهم، اصبر. اليوم نذبحك انت، اليوم نذبحها ونذبحها. اليوم نذبحك. ما تروحش منا اليوم. هذا خوها الكبير، هذا خوها الكبير، فهمي. اليوم نذبحك، تركب مع طفله ما تعرفهاش، فهموا. دير غير خير اخويا، والله غير دير غير خير. زيد فهموا خوها الكبير. نخدم على ولاد اخويا، نصدق في المشكل. انا غير مغرب اخويا، والله العظيم اخويا الله يعطيني غير زين في وليداتي. هذا عقول ما يهضر صاحبي ما ما كان ما يسمع. دخل. والله اخويا ما كنعرف. انا نهضر معاك، انا نهضر معاك، انا نهضر معاك. اسمع. شكون اللي واش دخلك انت؟ واش دخلك؟ واش دخلك انت يا بخسر روحك كاع؟ دخلش روحك صاحبي. واش دخل؟ امشي امشي. اصبر شوف يا اخو. ما بيا والو، ضربنا ضربنا ضربنا، حاب تضربني. انا قاعد ما تفلها يا اخو. دخلش روحك. لا واش كاين؟ دخلتوا مع اختي. والله خويا ما تنعرفها، الله يعطيني مصيبه. الطوموبيل ديالي، الطوموبيل ديالي وهربت يا اخو. اصبرني اصبر. اليوم من الذبحك حق ربي غير نقتلك. شكون انت يا اخو؟ شكون هدايا؟ واش كاين بيناتكم؟ احكي احكي. انا نهضر معاك. ابراهيم بلا يا ابراهيم deux fois. أنا خلاص، روح أنا انا عييت. روح انا، ما تجيب والو، ما تجيب والو. روح انا، روح انا يا اخو، جدو الله ينورك يا اخو. امشي، انا نهضر معاك، انا نهضر معاك. دير غير الخير اخوتي. لا صح، ما بدناش. والله العظيم غير. صح، انت راك حاب دير الخير. دوك انا نساعدك. انا هاد الطفله دخلت على جالها الحبس، ما نوليش للحبس، تديها. خو خرج من الحبس خويا. شنو ندير؟ انا ما تنعرفهاش اخويا. دبر راسك، علاش يريح معاها؟ علاش يريح معاها؟ فتح لك خويا وروح. انا ندير غير الخير، قالت لي ما بغاش تنوض لي شوف، بندي مع ولاد شوف، شوف، الطوموبيل. نهضر معاك. نفتح لكم، تحب تروح، تحب تخليها وتروح، تحب ديها معك المروك، ربي يسهلك. اروح اروح قدامه، اروح قدامه، اروح هنا تشد معنا الله ينورك. راك حافظ سورة الفاتحه؟ حافظها؟ الله يرحم لك الوالدين. خويا نفتح لك وروح. هضر معايا اخو، ما كنتش نهضر معاك. هيا نوض لي الزوم خويا انت يا زح. انتوما ناس تاع خير المغاربة. نوض نوض صاحبي، ما تقلقش. لا صاحبي les hommes واش بيك مغربي انت يا les hommes، درت الخير ما تزعفش يا اخي. الله يهديك بزاف، دماغي مشى بعيد بزاف. قلقت واش صرا لك؟ خفت؟ لازم نخاف، شوف راسي ما داير والو، ما داير لا بيدي لا برجليا ونمشي في بصح la prochaine fois ما ديرش الخير، ما تركبش مع النساء. لا ما عندك. والله راه تعجبني ندير الخير، وحق الله العظيم تعجبني ندير الخير. bien sûr. لا ناس تاع خير انتوما المغاربة، يعطيك الصحة. تهلا في روحك. بارك الله فيك، الله يحفظك، صحيت. ما تزعفش يلا. قصة بالله ولا ما. خلاص قلت لك النساء ما ديرش فيهم الخير. صحيت خويا، العفو. يقولوا اللي ما طاح ما يتعلم من الركبة.